الحمد لله القوي القهار العظيم الجبار، خضع لعزته كل عزيز، وذل لعظمته كل مستكبر، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما. يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد، له الحمد كله وله الشكر كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالحجج الباهرة والآيات الظاهرة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فسبحان ربنا ما أعظمه، له الملك كله وبيده الخير كله، وإليه يرجع الأمر كله، وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. يتحبب إليهم بالنعم وهو الغني عنهم، ويتباغضون إليه بالمعاصي وهم الفقراء إليه. لا ينالهم خير إلا برحمته وفضله، ولا يمسهم سوء إلا بحكمته وعدله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. أيها المؤمنون، رهبة العبد من ربه على قدر علمه به، وأصل الخشوع الحاصل في القلب من معرفة عظمة الرب. ولو علم العبد قدر ربه ما بارزه بالمعاصي، وما قدر الله حق قدره. يطوي السماء يوم القيامة ثم يأخذهن بيمينه فيقول: أنا الملك، أين الجبارون، أين المتكبرون؟ الإنابة إلى الله في حال النعماء أيها المؤمنون من سنن الأنبياء. قال تعالى: وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. وقال تعالى: ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. وقال شعيب عليه السلام: وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال: ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. وأثنى الله على إبراهيم عليه السلام بقوله: إن إبراهيم لحليم أواه منيب. وقال تعالى: واتبع سبيل من أناب إليه. الإنابة إلى الله في حال النعم وتذكر المنعم وشكره سعادة وهداية وزيادة. قال تعالى: قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. وقال تعالى: والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. وقال تعالى: وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. وإن الإنابة إلى الله من موانع العذاب، فلو أناب الناس إلى الله قبل حلول البلاء وشكروا النعم وتركوا الإسراف والمباحات والظلم والعصيان وأكل حقوق الناس لما نزل بهم بلاء وعذاب. قال تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. والله يبتلي عباده لتتجرد قلوبهم من حولها وقوتها إلى حول الله وقوته. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. وقال تعالى: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، وما قدر الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، فإن من أعظم المصائب أن يطول زمن البلاء ثم لا يتوب مذنب ولا يعود مقصر ولا يرد آكل حق ما أكل ولا يصل قاطع رحم ما قطع ولا يصالح مخاصم من خاصم. يقول النعمان بن بشير رضي الله عنه: الهلكة كل الهلكة أن تعمل السيئات في زمن البلاء. يقول الله تعالى: ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم فزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. قال ابن كثير رحمه الله: أخذهم بالضيق في العيش والفقر والأمراض والأسقام والآلام لعلهم يدعون الله ويتضرعون ويخشون فيكشف الله ما بهم ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. قال تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. وقال تعالى: ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. ألا فاتقوا الله رحمكم الله وتوبوا إليه واستغفروه وأنيبوا إليه ورحمة الله قريب من المحسنين. وربكم رحيم كريم جواد يقبل العثرات ويغفر الزلات ويغيث المستغيثين ويجيب المضطرين ويكشف كرب المكروبين. يا أرحم الراحمين، إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أم إلى عدو ملكته علينا أم إلى عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي غير أن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلاح علي أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بنا غضبك أو يحل بنا سخطك. لك العتبى حتى ترضى ولا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم فرج عنا وعن أوطاننا وأوطان المسلمين أجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ونفس كروبنا وعاف مبتلانا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ارزقنا طيب المقام وحسن الختام. اللهم إنا نسألك اللطف فيما قضيت والعون على ما أمضيت فأنت الثقة لمن توكل عليك والعصمة لمن فوض أمره إليك. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا لما تحب وترضى وأعينه وولي عهده على البر والتقوى وهيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم احفظ جنودنا المرابطين على الثغور. اللهم قوي عزائمهم وسدد سهامهم واكبد أعداءهم وتقبل شهيدهم وعاف جريحهم وانصرهم على القوم المعتدين. اللهم ارفع عنا كل شكوى واكشف عنا كل بلوى وتقبل منا كل نجوى وألبسنا لباس التقوى واجعل الجنة لنا هي المأوى يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى أزواجه وذريته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.